قرر يحضر له سفره، يسبقه، يحضر كاميرات، يجهز الفريق، يحضر اقل التفاصيل، نركب ميكرويات، ننطر كوكو ليوصل من سفرته، ونمشي حدا يصوره هو ومسافر. يعني combination طويلة عريضة. ليش؟ لانه بنحضر كل حلقة شو بتكتبوا بالكومنتات، وكل تعليق بيأثر فينا. كوكو مسافر ليتعزز ويتكرم، قد ايه سئيل انه سابقه ليحضر له العز والكرم. تعال نفوت عند كميل. بس سؤال، انت سابقه ولا لاحقة؟ انا سابقه، هو لحقني. هو رايح ليتعزز ويتكرم. ناطرك هونيك ولا انت ناطره؟ شو ناطرك يا كوكو؟ نحن مبروك. مستر توفيق، كيفك؟ اهلا وسهلا. شو اخبارك؟ good؟ كله تمام؟ شو العظمة هيدي؟ نحن وين؟ احنا هلا بفندق سفير قبرص. متابعه لكوكو؟ ايه كيف؟ انا كوكو صيادة اللوتو. ايه. انت شو بدك تعمل؟ اترك الباقي علينا. شو؟ اترك الباقي علينا، اهلا وسهلا فيكم. يلا. رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شعر ندمو العباد الغافلين قبلك وقبلي. يا رايح وين كوكو قبرص، here we come. من قلب المطار. قلب المطار. بس رجع لكم، بوزكم انا 4-5 ايام وبرجع. Ladies and gentlemen, this is your captain, and I'd like to welcome you aboard flight بس وين رايح؟ معزومة، أول مرة بسافر. Ready for takeoff. Ladies and gentlemen, this is your captain, and I'd like to welcome you aboard flight 246. شو وصلت لك اياها لقبرص. والله تخيل لك يرقص يا كوكو. يلا انا لازم اتخبى. اهلين مستر كلود. كوكو. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا فيكم، اهلا وسهلا فيكم بالجراند سفير. اهلا وسهلا فيك مستر كلود. كوكو. اهلا وسهلا مستر كوكو. قبرص نورت، والجراند سفير كلك ذوق. واهلا وسهلا، واحنا اي شيء بتعوزوا منا احنا تحت امرك. انت حبيبي. هلا بتفوتوا على الاوضة. على راسي يا مزوي. بدنا number C هون، تفضل هون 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 مستر كوكو. اهلا وسهلا فيكم حبيبي. شو القصة؟ قطعت الكهرباء. قطعنا له الكهرباء، هلا راح يموت وسط الاسانسير. هذا اول مقلب. هذا توفيق يا حبيبي، دخيل اجريك قطعت الكهرباء فينا قوتي برده. Dolar sizin için. Müdürlerimizin hediye çeki 1000 dolar sizin için. Bol şanslar. مستر توفيق، بس لحظة. بس شو عندك؟ ما فهمت عم تحكي. لا لا، هي بتحكي تركي بس انا رح بفهمك. هي هدية، ها الإدارة عطيتك هدية 1000 دولار تلعب فيها بالمكانة وجرب حظك. اصلا معي مصاري، بس ليش يعني؟ بس هدية على اساس. بس لا، اقبلها منا حبيبي. ما عندي مشكلة. لا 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 لا، تعال تعال تعال. فهمني، بعطيك شيء. حبيبي. okay؟ حبيبي. تفضل تفضل تفضل. حبيبي. Thank you, thank you. You can help him for card, you can help him for card. ايه اعطيها بس هي، ها انت. okay. okay. Sistem 10 TL. Kazancınız 1000 TL'niz var. Stack oynuyorsunuz. okay. Biz otomatik bet arttırma ve select game. اهم شيء تكون اوتوماتيك. okay. okay. Thank you. ويسكي. Thank you. Başka bir isteğiniz var mı beyefendi? Thank you. 1,570,000. برافو برافو كوكو، برافو كوكو. Yes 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 yes. عليك كوكو، عليك كوكو، عليك كوكو. Yes yes. مزبوط، صدقني ولا ما صدقتني؟ الله الله كوكو عليك. بس قل لي الرقم قديش، بس المكسب قد ايه؟ قد ايه؟ 1,571,000. Yes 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 عليك كوكو. Okay عليك كوكو، عليك كوكو، عليك كوكو. Kasadan cash out'umuzu yapalım. بنروح على الصندوق لتاخذ مصاريك. Okay؟ بس قديش ربحت انا ما بعرف. قلت لك قلت لك مليون و50. صحتين على قلبك، صحتين على قلبك حبيبي. Thank you. Mister Claude. Yes, congratulations sir. Okay. حبيب قلبي، شو بدي اقول له ما بعرف. قلت له ما تقول له شيء، تاخذ مصاريك بس. 1,571,000. Nice to win. Dankeschön. Dankeschön. هلونا بوبا بوبا، ما في خبرك شو ربحنا. بوبا يا بوبا، شو بدي خبرك يا ألونا؟ شو تمشي بالزلط؟ خليك على اللوتو يا كوكو، يا كوكو. خليك على عشان على له كميل. خليك على اللوتو يا كوكو. لو كميل جاي انبسط ببرص، لحقني عيري بالسيف. تمشي بالزلط؟ ما بتعاطى معي 35 سنة حل الصحبة كلها، عجعت حل عني، عجعت حل عني، لك عرفتني والله. وين رحني لعبرص؟ وحياة امي عم بمزح، امي عرفتني. وين جاي على عبرص؟ حل عني عن جد حل عني. طول بس. خيبو حل عني، ما بدي طول بس، حل عني. عن جد ما بتعاطى معك، كميل ما بدي ما بتعاطى معك، كميل وحياة اختك خلاص. خلص وترت الله تبعي، حل عني لو خي، بدي اعيش مرتاح، حل عني. تعال يا فارس، تعال مستر توفيق. خلص روق شوي. كميل عن جد ما عم بمزح. امي تعبت. انت بحق بميل وانا بميل، حل عني. خلص خلص. كميل طب مشي الحال، الله معك. خلي مشي الحال، طب خلص بعد بعد عني. بيجيبوا لي كباية مي مستر توفيق. بدك تشرب مي؟ ما عندي ما تدخل بحياتي، هن بيجيبوا لي ما تتدخل. تمشي بالزلط؟ طب كميل بتعدي بالزلط، حل عني حل عني، ما بقى يتعطل، بطل صاحبي. أنا ما خصني بكميل، بس من الإدارة مشان أعوض لك هي الزعل وهي الفأسة اللي وصلت فيها، بعطيك أسبوع أنت ومن تحب، أسبوع بالجراند سفير، مساج و على راسي restaurant. بس كيف ما خصك انت وكميل؟ ما انت متفق مع كميل، بتوصل له لكميل، ما بعرف وين كميل هلا، اختفى كميل، بتقول له معي ما بقى يتعاطى please حبيبي انت على راسي. okay okay انت خيي حبيبي والله حبيبي كلك ذوق. اهلا وسهلا فيك حبيبي. تعبت حبيبي حبيبي. عليك كوكو، عليك كوكو، عليك كوكو، عليك كوكو، okay عليك كوكو. خليك على اللوكو يا كوكو. تمشي بالزلط.